وغادي اونغيستري دي فو فالور في هذا المسار هذا في ان فيشي اللي سميتو هوست فايل، وبالتالي غادي يكون عندي هذا الشخص هذا ضحيه ديال دي ان اس بوزون، يعني غادي يولي عنده يعني يوليو عنده وكما قلنا على فيسبوك ممكن انه يطبق على يعني يطبق على الهوت مايل كاع الجيميل يعني كاملين. مزيان دابا فهمنا يعني ريموت قلنا تدار بليتروجين، يعني كيمشي لواحد الفيشي كيتموديفيا وكيتحط فيه دي فو يعني دي فو فالور، وبالتالي ملي كيكتبهم هذا الشخص هذا فهو كيتروديريجا دي فو سيت ويب اللي ماشي ديال الشركه وانما ديال الهاك. شفنا كذلك لوكال، والان غادي نشوفوا بروكسي سيرفر. فبعض المرات بعض المرات كنحتاجوا ان بروكسي باش كنقدروا اننا يعني غالبا هادشي كيعرفوه الناس اللي كيموديفيو او الناس اللي كيكونوا مبانين عندهم المواقع، فهو كيدير بروكسي باش يدخل لسيت ويب اخر. اش كنعني بروكسي خصنا نديروه في درس لان بروكسي هو موضوع بوحدو، ولكن هذا لا يعني انني ما غاديش يعني نشير يعني اش كنقدروا يعني اش يقدر يدير لنا بروكسي. فمثلا هذاك البروكسي غادي يلعب ليا واحد البطاقه، يعني ادوار اللي تيلعبها البروكسي بزاف، ولكن حنا غادي نشرحوا في هذا اللوكا هذا اللي بزاف الناس كيتصيدوا فيه. بروكسي يقدر يلعب ليا بحال بطاقه التعريف الوطنيه ديالي. فمثلا ملي تندخل لان سيت ويب تنبغي ندخل لان سيت، فهذاك البروكسي كيجي وكيعرفني انا لهذاك السيت ويب، تيقول لي فوالا تنقدم لك راغب امين اللي من المدينه الفلانيه اللي عنده الاي بي الفلاني واللي عنده البروفايدر ديالو هو تي هو الا قبلني انا مثلا تيجي هما مثلا تيسمحوا للمغاربه انهم يتصفحوا هذاك المغرب هذاك الموقع، تيقول لي فوالا مرحبا بك دخل تفضل دخل الموقع. هكا هذه هي العمليه كدوز. تنجي ثاني تيجي واحد اخر تيدق في الباب، السلام عليكم واش ممكن ندخل للموقع انا راه هو فلان عندي الاي بي الفلاني الادرس، تيقول له تفضل دخل. يعني هذا دور. فهنا غادي نعطيو واحد لوكا باش نفهموا مثلا الناس اللي كيتبانوا عندهم المواقع، يعني المواقع اللي كتسمى المحجوبه، دوك المواقع اللي ما كتقدرش تدخل لها، ملي كتدخل تيقول لك اكسس ديناي يعني بزاف ديال لي ميساج. فاش يوقع يعني تو سامبلومون كيمنعوا هذاك الشخص اللي جاي من ديك البلاصه انه يدخل لهذاك الموقع. فمثلا ملي تيجي واحد تيقول له انا راه سميتي راغب امين من مدينه المغرب وبغيت ندخل لهذا الموقع، اتصالات المغرب باني هذاك الموقع، تيجي تيقول لك لا اسمح لي انت ما عندكش الحق انك تدخل، انت مغربي ما تدخلش. الناس اش كيديروا تيبدلوا هذاك البروكسي، داك اللي بغى يعرفك لهذاك الموقع كيجيب لك واحد ديال اليونايتد ستيت ولا واحد ديال فرنسا ولا ديال، فهذاك اش تيجي تيقول ليه ملي كتبدل هذاك البروكسي كتبدل البروكسي في الاكسبلورر ديالك او الانترنت اكسبلورر ديالك او البراوزر. فملي كتجي انت تبغي تدخل وانت داير مثلا البروكسي، هو البروكسي شنو هو عباره غير على واحد الاي بي بحال اي اي بي، كي هذوك الاي بي اللي شفنا بحالو كتحاول انك تبدلو. ان شاء الله نديرو شي فيديو على كيفاش نبدلوها بروكسي، هو يعني هو بسيط جدا. فمثلا ملي كتجي انت وتبغي يعرفك هذاك يعني هذاك الاي بي اللي جبتي اي بي من الميريكان ولا هذا، فهو ملي تيبغي يعرفك فهو تيعرفك فو ايدونتيتي، تيجي تيقول لي راه راغب تنقدم لك راغب امين اللي من فرنسا، وانا راه في الحقيقه ماشي من فرنسا، انا راه غير من المغرب، ولكن استخدمت واحد الاي بي ديال فرنسا اللي تعرفني على انني انا فرنساوي. مزيان وكندخل كنامنوا واحد الحاجه في الانترنت قليل فاش كتلقى الناس كيعطيوك شي حاجه فابور. يعني ماشي كلشي، يعني ما غاديش نقول كلشي ما تعطيش فابور، ولكن قليل. وهاد الناس اللي كيعطيو هاد لي زادريس اي بي يعني هاد لي بروكسي هادو كيحطوهم في المواقع، تتمشي تيليشارجي واحد الليسته ديال لي بروكسي وكتهز هذاك البروكسي وتبدل به باش تدخل لهاد المواقع هادو، كيعطيو شي حاجه فابور، كيعطيوك شي حاجه فابور. كيقدروا انهم يديروا من الطرق اللي كيقدروا يديروا هو يعني بروكسي سيرفر دي ان اس بوزوني. اي هذاك البروكسي ملي غادي تحطو فهذوك لي دوني اللي غادي يبداو، يعني ملي كان يعني احنا غادي نشرحوا هذه العمليه بالورقه والستيلو كذلك. فمثلا ملي تنهضروا هنا على بروكسي فاحنا تنهضروا على واحد الدور وسيط، يعني هذا هو البروكسي، هذا هو السيرفر بروكسي. كنهضروا على بي سي واحد، كنهضروا على بي سي او عفوا بي سي واحد والسيرفر.
فمثلا انت ملي تكتب هنا www.facebook.com نفرضوا ان انت مباني هذاك الفيسبوك.com ما تقدرش تدخل ليه، اذا تكتبو فهو كيدوز من هنا وعاد تيدوز لهنا. ملي كيرد هذاك يعني عاد تيدوز لهنا، يعني ملي كيرد يعني ملي كيعطيك هذاك الشخص واحد لادريس اي بي تتسمى ادريس ديال البروكسي، فانت مثلا ملي تكتب باسورد فهو راه كيدوز من هذا السيرفر، تيدوز من هذا السيرفر هذا الباسورد عاد تيكمل الطريق ديالو للسيت ديال فيسبوك.com. هذا الشخص هذا الا كان عطيك ان سيرفر بروكسي فعطي واحد لادريس اي بي فابور، فيقدر انه تيستخدم دي لوجيسيال. انت ملي كتكتب داك المود باس كيدوز من عنده هو كيقراه هو الاول عاد يعاود يصيفطو لهنايا. يعني اي حاجه كتبتيها كيقراها هو عاد تصيفطها، صيفطي ميساج كيقراه، صيفطي ملف كيقراه، صيفطي باسورد كيقراه، اي حاجه كيقراها، لان يعني بطبيعه الحال انه كيدوز هذوك لي دوني كيدوزو من البيسي ديالو عاد تيدوزو للسيرفر، كيدوزو من البيسي ديالو عاد تيدوزو من السيرفر، تيدوزو من البيسي ديالو عاد تيدوزو من السيرفر. فبطبيعه الحال انه غادي يكون عنده سهل انه يقرا هذوك لي دوني. وبالتالي هنا كنهضروا على ما يسمى بالسيرفر او سيرفر بروكسي دي ان اس بوزوني. مزيان دابا فهمتي معايا اش كنعنيو بالدي ان اس بوزوني او سيرفر بروكسي دي ان اس بوزوني. بقات لينا لاطاك الثالثه والاخيره وهي اللي كانت تشنات علينا حنا المغاربه وكانت بيراطا لينا الجوجل.com ديالنا .com.ام بطبيعه الحال. هنا كنهضروا على الكاش بوزوني. فالدي ان اس يعني الدي ان اس كيكون عنده واحد لاكاش، هذيك لاكاش كيكونوا فيها مجموعه من المعلومات. ملي كنهضروا على دي ان اس كاش بوزوني فهنا هذاك المهاجم كيحاول انه يحقن بوزوني تيحقن هذيك لاكاش دي فو انفورماسيون. مثال اللي غادي تكتب www.google.com في لاكاش عنده راه هو عنده واحد دي ان اس معين بحال كي شفنا في الهوست فايل تقريبا، يعني بحال اللي قلنا في الهوست فايل، يعني تيكون عنده واحد دي ان اس. فهذاك ملي تيدير واحد تيدير اكواد خبيثه اللي كيموديفيو هذيك لاكاش، ديك لاكاش اللي عند جوجل.com تموديفيا، يعني كيحقنوا بهذيك بدي كود دي فو فاليو او فولس فاليو او كيتبدل عنده هذوك لي زانفورماسيون اللي عنده في هذيك لاكاش. فمثلا انت ملي غتولي تكتب www. فهو في العوض ما يتيليشارجي ديك لاباج من الصفحه ديال جوجل او من السيرفر ديال جوجل، فهو تيتيليشارجي الصفحه من سيرفر اخر اللي تيكون صافا تيكتب لك فقط هاكت باي طنطن. فانت ملي غادي دير www.com.ام غادي تخرج لك هاكت باي، ولكن ديك هاكت باي خرجت فقط من سيرفر اخر ديال هذاك المهاجم اللي حاول انه يبدل هذوك، يعني يابوازوني هذيك لاكاش اللي قلنا اللي تيكون فيها لي نون دومين او النون دومين او الديفيرون ادريس اي بي اللي تيتعامل معاهم. اذا نتمنى انني قدرت انني نشرح يعني في هذه الحلقه هذه، او قدرت انني نوصل الفكره ديال يعني اش كنعنيو يعني ب دي ان اس بوزوني. نتمنى اني نكون ما كثرتش عليكم. اللي ما فهمش شي حاجه بيان سور ممكن انه يسائل دائما على راغب@hotmail.com او راغب.gmail.com. و فوالا اللي ما فهمش شنو هو بروكسي او هذا ممكن انه يدوكومونتي عليه، باسكو هذا الدرس هذا كيبغي شويه ديال لي باس بيان سور في النيتوركين. وتبارك الله عليكم. الى فيديو اخر من فيديوهات راغب امين، دمتم في امان الله.